بالنسبة انا غبرش عليكم في هاد الفيديوهات ديال اليوتيوب، ولكن انا جيتكم بقوة ان شاء الله، جيتكم بقوه. وبالنسبه راه كاينين الموديلات غيكونوا ان شاء الله، باذن الله، الله يسخر الامور. بالنسبة اخوان، نبدا لكم اول article اللي الثمن ديالو هو 9 دراهم، 9 دراهم. اول article الثمن ديالو 9 دراهم. بالنسبة كاينه هذيك croisette، الثمن ديالها 9 دراهم، كليه كتكون فيها 25 pièce، كيجيو ثلاثة الالوان، شي ديال اللوضون، حاجة عاديه. وبالنسبة كاينه هاد المخطه هادي حتى هي كتجي بالالوان ديالها، كلها فيها 25 pièce. وكاينه هادي ديال العيالات حتى هي، هادي فيها 30، كلها فيها 30، 9 دراهم. وبالنسبة هادشي بشيبه دايرة tendance، وشي كيسول على هادشي بشيبه، كتجيب ثلاثة الالوان وال gris. هادي الثمن ديالها 10 دراهم، الثمن ديالها 10 دراهم. ولا بغيتيها مخلطه، الا بغيتيها مخلطه مع هادي ديال التسعود، بغيتيها مخلطه مع هادي ديال التسعود، ال croisé والمخطط، غتبقى لك 9 دراهم. بغيتيها بوحدها ب 10 دراهم، بغيتيها مخلطه تبقى لك 9 دراهم. وبالنسبة بغيت ندوي في واحد الموضوع الخوش، بالنسبة للناس اللي عندهم اللي كاينين في المساجد بيدير في دار اللوضو، راه غتبقى لي بواحد الثمن رمزي على حساب علي بليس، غنحسب عليه بواحد الثمن رمزي. بالنسبة للناس ديال المساجد، دار الوضوء هذه كيحطها في دار الوضوء، يعني 25 pièce كافيه ولا 50 pièce، احسب لك بواحد الثمن مناسب. بالنسبة للناس اللي باغيين يحطوها للمساجد، تساعدوا على الخير، هادشي هو اللي كاين. الجملة الوالده، والله ما كرهتي. وبالنسبة للخوت، كاين واحد الموديل دابا، هذا الموديل فيه اربعه les couleurs، الثمن ديالو هو 20 درهم، 20 درهم. كيجيب هذا اللون وهذا ال gris وفيه الكحل والبيض. دابا هذه كوليه كتكون فيها 27 pièce، الثمن ديالها هو 20 درهم. كوليه في هذا الموديل هذا فيها 27 pièce. كاين واحد الموديل اخر فيه 36 pièce في الكوليه، راه هو هذا، فيه شي خمسة الالوان. كنحاول نقرب لكم الموديل باش كيبان لكم. اللون الثاني، ها اللون الثالث، ها الرابع، الخامس. هذه كاينه فيها 36 pièce، 36 pièce، والثمن ديالها ديال 20 درهم. بالنسبة الاخوان، هو واحد ال produit والثمن ديالو 22 درهم، كوليه كتكون فيها 24 pièce، من 40 44، من 40 44. فيه ثلاثة الانواع، كاين ال gris، ال gris ديالو تا هو واعر، ال gris ديالو تا هو واعر، من 40 44، قول من 40 45، من 40 45، كوليه فيها 24 pièce بالنسبة لهذا الموديل. وكاين واحد الموديلات الثمن ديالهم تا هما 20 درهم، هادو 22 درهم، كاين موديلات 20 درهم. بحال هاد اديداس هذا، هادي كوليه كتكون فيها 32 pièce، 32 pièce. كاين هاد اللون والكحل وهاد الباج، كوليه فيها 32 pièce. وبالنسبة كاينين هادو ديال العيالات، هاد الموديل ديال العيالات هذا كوليه فيها 25 pièce، الثمن 22 درهم. بحال هاد الموديل هذا عندي فيه ثلاثة الموديلات، كاين هاد ال référence و référence الثانية و référence الثالثة. انا مبقاش باغي نحل الكارطون حيت كاينين ثلاثة ال références، كاينين موديلات بزاف، مبقاش باغي نحل بزاف. كاينين ثلاثة الزواقات. المهم اللي غيتواصل معايا راه نصيفط الزواقات ديال هادو. انا نوريك اللوان ديال هاد ال référence هادي. او كاين هاد الكحل، هذا الكحل، كاينين هاد جوج لوان واعرين هادو. انا نقرب عندكم هنا باش يعني كاينين الثاني واحد جوج زواقات تما فيهم اربعة اللوان. كاين هذا اللون، الثمن ديالو 22 درهم. ال collier كتكون فيها 25 pièce، ال collier فيها 25 pièce. وبالنسبة هذا راه موديل واعر. بالنسبة كاينين هادو ديال الدراري الصغار، الثمن ديالهم هو 15 درهم، 15 درهم من 24 29. كاينين هاد اللوان وكاين هاد اللون، وهذا الثمن ديالو 25 درهم من 24 29. collier كتكون فيها 36 pièce. هادو موديلات واعرين، كيجيو بربعة اللوان. هاد اللون راه ماشي هو هاد اللون هذا، هاد اللون راه ماشي هو هاد اللون. اما اللون ديالو، الثمن ديالو 15 درهم. بالنسبة كاينه هاد TN هادي، الثمن ديالها شحال؟ 18 درهم، 18. كنت نقول لكم 15 درهم، 18 درهم، دوزت ب 20 درهم. انا نوريكم موديل ديال 15 درهم، هادوك ديال الدراري الصغار. وبالنسبة كاين هاد اللون هذا وكاين هاد اللون وكاينين هادو ديال الدراري الصغار شا هما 15 درهم. collier كتكون فيها 48 pièce، 30 35. اجي نزيد نبرعكم هادشي. وكاينين هاد هافاينس، هادي كتجي هاديك الشيء، كيجي هاديك الشيء prestige، الثمن ديالها 25 درهم، collier فيها 24 pièce. وكاين هاد البيض، هذا البيض ديالو تا هو واعر، collier فيها 24 pièce. هادي كتجيب هاد النهاسه من هنا، بهاد النهاسه هاي، الثمن ديالها هو 25 درهم، collier فيها 24 pièce. وبالنسبة راه كاين واحد الموديل اخر، كاين واحد الموديل اخر، موديل اش واعرين، كاين موديل واعر واعر. كاين هاد الطالع، طالع من هنا، الثمن ديالو هو 28 درهم، كيجيو بثلاثة اللوان، ثلاثة اللوان. وكاين هاد اللون الثاني، الثمن ديالو 28 درهم، collier في 24 pièce. وكاين هاد اللون تاج، collier في 24 pièce. كاين هاد الموديل تا هو 28 درهم، collier كتكون فيها 24 pièce، كيجيب ثلاثة اللوان، 24 pièce، الثمن 28 درهم. وبالنسبة كاين هاد الموديلات ديال العيالات دابا، بحال هذا ديال الفراشة، هاو هادو ديال الفراشة، هادو الثمن ديالهم 27 درهم، collier كتكون فيها 24 pièce، 24 pièce. وكاين هاد الكحل، الكحل تا هو collier فيها 24 pièce. وكاين هاد اللون هذا، collier كتكون فيها 24 pièce، الثمن 27 درهم. اجو كاين واحد الموديل اخر تا هو 25 درهم. كاين هذا راه كيجيب اللوان ديالو، فيه ال gris وهذا اللون والازرق. وكاين هذا الثمن ديالو 20 درهم. وبالنسبة للخوت راه كاين توصيل جميع المدن، التوصيل كاين جميع المدن. بالنسبة للناس ديال الجملة، الناس ديال الجملة. وبالنسبة اخوان خشموها معاكم ختيمه. بالنسبة للسلعة، بالنسبة السلعة راه موجودة، السلعة موجودة الخوت، واللي بغى شي حاجة يتواصل معايا مرحبا، اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا. المهم السلعة موجودة الخوت، والله يسخر الجميع. حنا كنبغيو الخير للجميع، والله يسخر الجميع، والله يبعد عنا شر الخلق. اسمع دار مخاطره، اسمع. وبالنسبة للسلعة ديال هادشي ديال الشركة تا هو راه موجود، والله يسخر الجميع. وبالنسبة لخوت المحل فين جا؟ المحل كاين في كراج هلال، المحل كاين في كراج هلال. هذا commissariat station، هاد ال commissariat اللي في القنت كتبان لكم راه station. والله يسخر الجميع.